مع المدرب رضا العواد بيتكلم عن مفهوم الذات. خلوكم معي. فهذه المفاهيم هي عبارة عن قناعات ومعتقدات أو تطبيقات وضعت في داخل الدماغ، كما هي تطبيقات في الموبايل. التطبيقات اللي في جوالك هي تطبيقات قد يكون في 70 تطبيق، لكن لا تحتاج منها إلا 3 أو 4 بشكل جيد. بقناعة وندافع عن هذه القناعة بكل شراسة، وهي قناعة خاطئة، نتائجها أيضا خاطئة وعكسية وسلبية. لذلك تجد بعض الناس مثلا عنده ديون، عنده مثلا مبالغ مالية متضخمة، وعنده مشاكل مادية بسبب برنامج، وقد يكون هذا البرنامج في الحياة الزوجية. لذلك إدارته للحياة الزوجية سيئة وفق برامج وقناعات اقتنع فيها هو، رأى أنها هي صحيح. لذلك يحاول أن يصلح في الحياة الزوجية أو يصلح في الأمور المادية، ولا تصلح. المشكلة في القناعة الداخلية في داخل دماغ هذا الشخص. فالمطلوب منا فعلا يا جماعة انه فعلا نركز على مراجعة القناعات والمعتقدات اللي في داخل دماغنا. اخذ قناعة وتبدأ تفسرها وتعرف اثارها الايجابية واثارها السلبية، وتنظر وتقارن بين هذه. اكتب هذه القناعة مثلا على المراية مثلا او على ورقة، وتبدأ تفصل وتفسر وتحلل لها تحليلات. ستجد تعامل عبد العزيز مع هذه القناعة من زاوية أخرى سيجعل الحياة تختلف تماما. هذا الكلام ليس تنظيري، يجب أن يكون واقعي. طيب معليش يا شيخنا، العادات والتقاليد هذه قناعات، كيف نغيرها؟ العادات والتقاليد أنا هذا الشماغ لابسه ليه؟ عادات وتقاليد. كيف يا شيخ؟ يعني هذا الشماغ احنا لابسينه ليه؟ شرع مثلا؟ لا، عرف عادة، عرف ظاهرة مجتمع. يعني في أشياء أنت ما بالضرورة أنك تخالفها، لكن في أشياء يجب أن تنتزعها انتزاع. طيب يا شيخ، الآن العادات والتقاليد مثل العزايم، ليش يدخلني أجيب حاشي ولا خروف؟ ما يكفيهم. الحين بشترك بيجيبون فيل. فيل فيل ها؟ تعلم القحطاني بالفيل ها؟ والله شيش طور. هل قناعاتي عني أنا، عن قدراتي، عن طموحاتي، عن إنجازاتي، عن علاقاتي هي كذا بالفعل؟ هل مفهومي لفلان من الناس ونظرتي لهذا الشخص هل هي صحيحة؟ هي وفق برامج، قد تكون برامج خاطئة، قد أنا أرى هذا الشخص بصورة معينة، فبالتالي أنا باستمرار. فيروس يزرع في ذهنك. بالضبط. الفيروس هذا يبغى لها فرمته، برنامج يفرمت لك. يقول لك افعل كذا، اعمل كذا وبالقوه، قم سوي هذا. ليش؟ خليك فاخر، خليك رجال. هذا اللي يقول لا، خليك رجال. هذا وش يفلكت؟ لا خليك رجال، واذا جو رجال اتكلم اسكت. ما اعرف كيف نعم كيف ذي؟ خليك رجال، اذا جو اسكت اطلع برا هناك. خليك رجال. ليش تحط المجلس؟ ليش دائما نحاسب على العادات والتقاليد؟ تلاقي الواحد يجي يحاسبك على عادات وتقاليد قديمة، لانه هي قناعه ان بعضهم العاده اقوى من الشرع عندهم، عيب، وينسى انها حرام وهي حرام. فهمت علي شلون؟ شلون جاينا بدون شماغ؟ انت جاي الحين بدون شماغ. النظرة يحطون لك نظرة اليم. وين العادات والتقاليد؟ صح. لو كان عندي قناعه انه انا ما استطيع اني انجح ماليا، لا استطيع ان اطور اموري الماليه، لا معلوماتي، لا لغه، لا 1437 الله يجعلها سنة خير وبركة علينا وعلى المسلمين جميعا. كيف يستطيع الواحد أنه في هذه السنة يعدل هذه المفاهيم بالنفس؟ أول شيء يجب أن تتبنى قناعة، وهي التغيير الدائم والمستمر. هذا أهم شيء، أن تعمل بوعي على رفع الوعي عندك باستمرار. كل ما كنت أنا أقول سأكون أفضل في الجانب الفلاني، أفضل في الجانب الفلاني، كيف ينحرف بعد 50 سنة تبدأ مرحلة الاستسلام للضعف والهون. ولكن بعض الناس يتألق كل سنة بعد سنة لأن مستواه تصاحبهم أو تمشي معهم على هذا. بالضبط يؤثرون على برامجك تأثير إيجابي، إلا إذا كانت درجة وعيك عالية جدا، فتبدأ هذه القناعة وهذا البرنامج وهذا التطبيق يجب أن لا يكون في تطبيقاتي، لا يجب أن يكون في مفاهيمي أنا، هذه لا تناسبني والله. واي فاي وبلوتوث مشبوك مع أي حاجة، طق على طول وتخزن ما بتسوي زحمة في راسك على الفاضي. يمتلي الرام. الذكياء يقتنصون أنسب وأجمل الفرص، وليس كل الفرص. مو كل فرصة تقول أهلا وسهلا فيك، لا، تقتنص أفضلها. مو شرط حتى لو كان في فرصة نجاح، مع مثل بيني وبين أخوي عبد العزيز مشروع، بس ما يناسبني، أنا آسف. حتى لو كانت أربع، ما يناسبني، أنا آسف. هذا وعي يا جماعة الخير.
خذوا وقت مستقطع يوميا 20 دقيقة للتأمل والاسترخاء والهدوء، ترتيب الأوراق، ترتيب الحياة. تأمل بالنهار في الوقت في اليوم. أنا والله عندي وقت دائما وثابت ولله الحمد بعد صلاة الفجر، قبل صلاة الفجر 25 دقيقة، ما بعد صلاة الفجر فعندي تمرين للتنفس أقوم فيه لمدة 20-25 دقيقة، هذا بشكل يومي حتى لو أنا في طائر لازم أسويه. الحمد لله. والله استفدنا منه اللي هو الاسترخاء، والله استفدنا منه بعد الله يسعدك. كان أتشرف فيكم، لكن يا جماعة لازم نحول الأمور إلى تطبيقية وليس. الله يبيض وجهك يا شيخنا ويكتب أجرك ويجزاك بالخير إن شاء الله. أرحب فيكم. عندي دورة النقلة وهي قوة التحول الخارق من حال إلى حال. هذه الدورة هي خلاصة تقريبا سنوات طويلة من البحث العميق، وإن شاء الله أنها ستضيف كثير. الله يرحم والديك. بيض الله وجهك والله يكتب أجرك، وأنا بحط حساب. في الأونلاين أغلب الناس ما يشعر بالحضور، فبالتالي حماسه يكون ضعيف. لكن أنا أحترم الشخص أمامي مهما كان، حتى لو كان رقم أو رمز، أنا أشعر أنه إنسان، لذلك أنا أعطي من قلب، أحب إني أعطيه من أتفاعل. كثير من بعض الحضور يقول والله إني أحضر أونلاين كأنه أفضل من إني أحضر من بعض الناس مثلا على أرض الواقع. احترام الأشخاص هذول ليس أرقام، أشخاص. لازم 82 في آخر دورة قوة التحفيز من الإمارات، السعودية، الكويت، مجموعة دول عربية، لكن كان تفاعل أكشن عجيب. اللي قريت الحضور كلهم يعني تفاعل. دورة يا شيخ. دورة قوة النقلة أو قوة التحول الخارق بإذن الله هي على حسابي على تويتر، إن شاء الله بتحصلونها. وش اسمه يا أبو زناد؟ أونلاين.